بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. النهاردة يا جماعة أنا جاي لكم بمحتوى جديد خالص. ربنا يبارك فيكم ويحفظكم. والمحتوى دوت يعتبر مهم، وناس كتير سألتني على المحتوى، بس أنا هتكلم على حاجات كتير بالنسبة لكل القنوات على اليوتيوب. ربنا يبارك فيكم جميعا. بس قبل ما نتكلم يا جماعة على المحتوى بتاعنا، يا ريت ما تنسوش اللايك على الفيديو. اول حاجة يا جماعة هنتكلم عليها، اللي بيسأل بيقول لي الساعات بتاعتي بتقل، واللي بيقول لي المشتركين اللي عندي بيسحبوا من عندي، واللي بيقول ربنا يبارك فيكم جميعا، واللي بيقول المشاهدات عندي ما بتزيدش. الكلام ده كله انا هرد عليكم بكل بساطة علشان الكل يبقى مركز معايا. بصوا يا جماعة الخير، كلنا واحد أصدقائي، وكلنا أخوات، وكلنا عاوزين قنواتنا ترتقي وتعلو إلى السماء وتبقى قنواتنا مميزة. بس قبل ما نتكلم يا جماعة على المحتوى بتاعنا، احنا هنتكلم أيضا إن إزاي تحقق $10، إزاي تحقق الشرط الثالث بتاع $10. تمام يا جماعة؟ يبقى احنا كده هنتكلم على حاجتين النهاردة مهمين جدا جدا، ألا وهما الناس اللي بتشتكي دائما من عدد المشاهدات ما بتزيدش عندهم، الناس اللي بتشتكي دائما ان الساعات بتقل عندهم، الناس اللي بتشتكي بتقول ان الاصدقاء اللي هم عندهم بيسحبوا من عندهم. الكلام ده كله انا اظن ان انا اتكلمت فيه كتير. اول حاجة يا جماعة بفضل الله، علشان قناتك تبقى ناجحة على اليوتيوب لابد من التفاعل. لازم التفاعل مع الاصدقاء اللي عندك، وانا قلت كده وقبل كده وبتكلم على الموضوع ده على طول. طول ما انت متفاعل مع اخواتك، طول ما انت هم هيتفاعلوا معاك. الكلام ده يا جماعة انا بتكلم فيه علشان خاطر ربنا يبارك فيكم. لازم يا جماعة الخير التفاعل، لازم التفاعل. قبل التفاعل يا جماعة الخير، انت عندك علشان المحتوى بتاعك يبقى هادف، وعلشان المحتوى بتاعك يبقى كويس والناس تتفرج عليه، لازم يكون موضوعك يكون هادف بحاجة كويسة. بمعنى ايه؟ يعني علشان المحتوى بتاعك يكون كويس، بفضل الله عز وجل بتتكلم على موضوع مهم مثلا، اوعى تحط عنوان مخادع تخدع الناس، ده بيضرك انت وبتاخد عليه انذارات والموضوع ده كله. انا دلوقتي هقول لكم تعملوا ايه بفضل الله عز وجل. تمام يا جماعة؟ يعني انا دلوقتي انا بنزل المحتوى اللي معايا حاليا دلوقتي، بعمل له لازم صورة مصغرة، لازم صورة مصغرة. ركزوا معايا يا جماعة الخير، لازم الصورة المصغرة. الصورة المصغرة انا عملت لكم محتوى ازاي تحطوا صورة مصغرة على المحتوى بتاعكم، ولازم العنوان بتاعكم يبقى قصير، لازم العنوان بتاعكم يبقى قصير، لازم يبقى قصير. تمام يا جماعة؟ وإن شاء الله أنا هنزل لكم بإذن الله برنامج دبلاج قوي جدا وسهل جدا بفضل الله عز وجل، علشان تعرفوا تعملوا على الصورة المصغرة وتكتبوا عليها والكلام ده كله، علشان تلفتوا الأنظار اللي بيبص على المحتوى بتاعكم. يبقى أنا كده بفضل الله بحل مشكلة المشاهدات، وبالتالي هيجيلي ساعات. تمام يا جماعة؟ بالنسبة للساعات اللي هي بتقل عندكم، بصوا يا جماعة الخير، الفرق اللي انتوا ما انتوش فاهمينه بالنسبة للساعات، ان انت بتنزل المحتوى بتاعك مثلا اقل من 8 دقايق، اقل من 5 دقايق. الكلام ده كله ما ينفعش نهائيا. لازم المحتوى بتاعك يبقى فوق ال8 دقايق لحد الوقت اللي يناسبك من المحتوى. يعني فوق ال8 دقايق يبقى المحتوى بتاعك جميل جدا والكل هيشاهد المحتوى بتاعك، وبالتالي هتزود الساعات بتاعتك. تمام؟ يبقى انا كده بتكلم على نقطتين، ازاي المحتوى بتاعك يبقى يجذب المشاهدين علشان يجيلك مشاهدات. يبقى لازم العنوان بتاعك يبقى قصير، لازم تكتب الوصف بتاع المحتوى بتاعك، لازم تحط صورة مصغرة، وبإذن الله تعالى لازم
فوق الكلام ده كله. واللي عاوز يعرف طريقة ازاي تحط صورة صغيرة من على التليفون، بالتالي انا عامل لكم محتوى ازاي تحط صورة مصغرة، يا ريت تتفرجوا عليه، هيفيدكم جميعا ان شاء الله باذن الله تعالى. ماشي يا جماعة، يبقى اول حاجة اتكلمنا فيها ازاي المحتوى بتاعك يبقى يشد الناس بفضل الله علشان يجيب لك مشاهدات باذن الله تعالى، وازاي تحقق الساعات من المحتوى بتاعك. ماشي يا جماعة، نيجي نتكلم على البند التاني، ربنا يبارك فيكم ويحفظكم جميعا، اللي هو البند بتاع $10. هو نفس الكلام اللي انا هتكلمه على المحتوى الأول. البند يا جماعة بيساعدك، عاوز تنفذ البند بتاع $10 بإذن الله تعالى عشان يجي لك البين كود بتاعك، الحل في إيدك بفضل الله عز وجل. كل اللي عليك إن أنت هتتعب شوية علشان يجي لك البين كود بتاعك وعشان تنفذ $10. هتتعب إزاي يا دكتور؟ أنا هقول لكم هتتعبوا إزاي. أول حاجة يا جماعة، إحنا دلوقتي عندنا سيان 1000 صديق، عندنا 1500 صديق مثلا، فبالتالي الأصدقاء كلها اللي هي معاك بتنزل ومهتمية بقنواتها بفضل الله عز وجل، هي بتنزل محتويات، فبالتالي انت بتخش على المحتوى بتاع صاحبك أو أخوك وبتبدأ تتفاعل معاه علشان هو يبدأ يتفاعل معاك. طالما بيتفاعل معاك بفضل الله عز وجل، يبقى هيخش يتفاعل معاك، هيشوف الإعلان بتاعك، ودي يعتبر حل بالنسبة لتنفيذ الشرط الثالث اللي هو $10. لازم يا جماعة الخير التفاعل، لازم التفاعل ايا كان سيان علشان تبقى قناتك ناجحة، علشان تبدأ تنفذ الشروط. يا جماعة الشرط الثالث ده يعتبر صعب، ما هو سهل، بس ده مش محدد بوقت. يعني الشرط الثالث ده مش متحدد بوقت، تمام؟ يعني مثلا مش زي الشرطين الاولانيين اللي هما الشرط الاول 1000 مشترك، والشرط الثاني اللي هو 4000 ساعة اللي هي علنية. ده يا جماعة دول متحددين في خلال سنة، انما عندك الشرط الثالث مش متحدد بوقت نهائيا. يعني ما تقلقش نهائيا، انت بتعمل اللي عليك قدام ربنا، وبفضل الله عز وجل ربنا مش هيسيبك وهتنفذ الشرط الثالث. بس كل اللي عليك بفضل الله عز وجل ان انت تتفاعل علشان الناس تبدأ تخش عندك بإذن الله تعالى ويشوفوا الإعلان بتاعك، حتى لو هيتخطوا الإعلان هيجي لك نسبة أيضا. هو دوت يا جماعة الكلام المفيد اللي يحاسبنا عليه ربنا عز وجل، أنا بقوله لكم حاليا. تمام يا جماعة الخير؟ لما نتكلم على البند الأولاني ثانيا اللي هو ازاي تخلي المشاهدات تزيد، ازاي بفضل الله عز وجل ازاي تخلي الساعات عندك تزيد، الكلام ده كله احنا اتكلمنا فيه من شوية. بس هنرجع نقول لك الكلمة اللي هي بتاع البند الاول اللي هي الاصدقاء عندك بفضل الله بيسحبوا من عندك. ايه الحل علشان الاصدقاء ما يطروش من عندك، او علشان الحسابات ما تطرش من عندك، او عشان الهدايا ما تطرش من عندك؟ لازم يا جماعة الخير ايضا التفاعل. يعني ايه برضو التفاعل؟ يبقى انا اتكلمت على 3 بنود مهمين دلوقتي بيحتاجوا حاجة اسمها التفاعل. لو انت مش هتعرف تتفاعل وتفضي نفسك لقناتك، يبقى انت كده مش هتوصل. كل ما في الامر اللي انا بقول لك، انت عاوز تهتم ببيتك شوية او قناتك علشان توصل بيها وترتقي القناة وتبدأ تتعرف على مستوى اليويو او اليوتيوب. فبالتالي يا جماعة الخير الامر سهل وما صعب على الإطلاق. أنا بكلمك دلوقتي على تجربة شخصية بتحصل معايا فعلا. لازم يا جماعة الخير التفاعل، كل حاجة في قناتك عاوزة التفاعل. ادخل يا جماعة الخير على أصدقائك، ادخل على الكل عشان تثبت العصافير بتاعتك. على الأقل خالص لازم تدخل عند زميلك وتترك له تعليق، تقول له أنا عندك، الكلام ده كله. بس خلي بالكم من المحظورات، عشان المحظورات اللي أنا اتكلمت عليها مسبقا مهمة جدا، ألا وهي المحظورات اللي هي تعتبر بتضر بيتك وانت لا تعلم اي شيء. اتكلم فيها تاني معاكم اهوت. المحظورات اللي هي بتضر بيتك: السياسة، الكلام على السياسة ادي 1، بعد كده الكلام على الوباء المنتشر ده 2، بعد كده كل ما يخص العنف ما تتكلمش عليه نهائيا في قناتك علشان بيضرك. نيجي بقى للمحظورات اللي هي العابرة، اللي
اللي هي موجودة في بيتك مثلا، عاوز تعرفها ايه هي اللي هي عندك، نورتك، شربت الشاي، الكلام ده كله ده من المحظورات يا اهل الخير. يعني لما تيجي تكتب عند صديقك اي حاجة بفضل الله عز وجل، تقول له بالتوفيق الدائم مثلا عندي جديد، ممكن تقول له بالتوفيق منتظرك، يعني تغير لغة الكلام اللي هي عندك، ونورتك، يا ريت تنورني، الكلام ده كله لا يجوز على اليوتيوب عشان ده من المحظورات. واليوتيوب يا جماعة عارف كل حاجة انت بتعملها، وبالتالي لما تلاحظ لو انت كنت في حفلة مثلا او سيان، كنت بتتبادل مع اصدقائك، فبالتالي بتلاقي نفسك بعد ما دخلت الحفلة وتعبت فيها ساعة ساعتين، تلاقي نفسك العصافير بتاعتك طارت. طيب حلها ايه يا جماعة؟ الحل بتاعك باختصار شديد ان انت بعد الحفلة مباشرة بفضل الله عز وجل تدخل بفضل الله عز وجل عند صديقك، تترك له تعليق بفضل الله علشان وتشاهد له ايضا. هو ده التفاعل يا جماعة اللي انا بتكلم فيه. يبقى انا لما اجي اتكلم حاليا على النقاط اللي انا اتكلمت عليها يا جماعة الخير، هتلاقيها كلها تحت بند اسمه التفاعل، هتلاقيها تحت بند اسمه التفاعل. وانا كده وصلت لكم المعلومة اللي كان نفسي اقولها لكم، وبقولها لكم على طول اذا كنتم معايا في حفلة او انا في حفلة تانية. انا كنت بقول لكم يا جماعة الخير لابد التفاعل لرقي القنوات. هو ده اللي انا عاوز اوصله لكم النهارده، ويا ريت اكون قدرت افيدكم النهارده بحاجه مفيده يا جماعه الخير. اللي بيستفاد من فيديوهاتنا التعليميه يا ريت ما ينساش اللايك على الفيديو علشان يوصل ل... ل... لاعلى نطاق، عذرا يا جماعه، عشان يوصل لأعلى نطاق، ويبدأ القنوات الجديدة تبدأ تتعلم مننا، ويبقى برضو ساهمتوا معانا في الخير، ونقلنا بفضل الله الصورة الواضحة للبيوت الجديدة أو للقنوات الجديدة. تمام يا جماعة الخير؟ ويا ريت أنا أكون فدتكم بفضل الله عز وجل، ويا رب ييسر حالكم، وإن شاء الله قنواتكم هتبقى جميلة بإذن الله تعالى. وآخر الفيديو أقول إليكم فضلا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس علشان يوصل لكم منا كل ما هو جديد. والله الموفق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.